السلام عليكم. انا غندير الرد على عادل الميلودي. صاحبي انا ماشي في الطاليان، انا في فرنسا. ونزيد داكشي اللي كتقول هذاك قال بونو بونو، انت اللي قلتي دير حبه في لساني وبوسيني بوسيني خليني ما نسكرش اليوم. هذيك الشيء هي هضره زوينه، انت كدير الاحاديث نبوية. انا نقول لك واحد الكلمات، انا نجيك من الاخر، انا ما غنخسرش الهضرة. عرفتي علاش؟ وما غنسبكش دابا. علاش؟ حيت داك الشيء اللي بغيتو وصلت ليه، ربحت عباد الله بزاف وربحت جمهور بزاف. باش نقول لك هذيك الهضرة ديال غدير ليا licence ولا غدير ليا، ما غتقدر دير ليا لا licence لا والو. انت هو داك البلانطو اللي عندك ديال دي جي الميلودي اللي كيدير لي الفوتو ديالي فوتوشوب، انا ما عنديش، عارفيني راجل. قلت لك سير سول في القريعه ودرب الشرفة، وتحية خاصة لدرب الشرفة، وهذه dédicace للزهير سوتسو وكريم اسلام والناس القريعه وناس بيران زران وناس المغرب كامل من طنجه حتى القويره. علاش؟ حيت حبوني وكلشي كيقول فيا هضره زوينة، وانت كتناقض راسك. شوف الفيديو ديالك كتقول ما سبيتيش رزقي، عاود شوف الفيديو درتو في partage في mon page فيسبوك، راه كاين تما، يعني غتعاود تشوفو وغتعز راسك سبيتيه، فهمتيني؟ اما انا راه ماشي غندير رزقي طريق، حيت ما عنديش مع ديك ديال الواحد ديال الطريق، حيت انا عيطوا لي عباد الله قالوا لي نعطيك فلوس وكمل سبو، لا قلت لي اللي منك ليه سير عنده، حيت انا ما كنخافش والخوف من الله قاد الحمد لله على راسي. انت شوفني كي واقف، شوفني كي واقف، انا ماشي قهوي، ضربني البرد ديال الغربة وليت بيض، فهمتيني؟ والحمد لله برزقي وبوريقاتي وبكل شيء، ما كنطلب حتى شي واحد. ونزيدك الشيء كاع اللي كيجمع الغرامة ما تفرحش ليه. الشيء العربي باطمه الله يرحمه في هذا النهار، تحية خاصة لولاد الحي محمدي، دار سهره في 86 في روتردام ولا مع امستردام، وحده جات علقات ليه فلوس تباعها، وتقدر تدخل تشوفها في اليوتيوب وتباعها ورد لها فلوسها، فهمتيني؟ حيت كاع اللي كيجمع الغرامة ما عندي ما ندير به. وتحية خاصة لولاد درب السلطان سيك ومارساي، ما نساوش نبيل مارساي وجواد جو. وهذا غنقول لك وغنعاود نقول لك، انا عرفتي شنو درت لك؟ انا بركة، حيت اخر رد غنرد عليك دابا، غندير فترة نقاهه، فهمتي؟ غندير فترة نقاهه، اخر رد غنرد عليك. عرفتي انا كي درت لك؟ درت لك بلاي. عرفتي شنو هي بلاي؟ بلاي وخليتك عو عو عو، بحال ملي كدوز من شي دار فيها شي واحد عو عو، راه بحال هكاك درت لك. السلام عليكم قبابو. ودابا غنمشيو نكملوا السهرة ديالنا، حيت ما عنديش صوره. حبيبي غتبقى حاضيني، انا غنسطيك، حيت هذا الفيديو اخر فيديو غنرد عليك، ما باقيش غنرد عليك وحق الله ما باقيش نرد عليك، ماشي خوف، ما غندخل بحالاتي، صافي الله يجعل البركة. اللي بغيتو وصلت ليه مع الناس كاملين، والسلام عليكم و tout le monde. Je t'aime beaucoup beaucoup مغاربة، الناس زوينين، حيت تفاعلوا تقابلوا، تلقى الاقبال ديالي الفيديو ديالي هذا ربح عندي كبير، c'est ça très important. اما انت غتبقى داوي خاوي. ونصيحة ليك، نصيحة ليك، نصيحة ليك، سير حيد من اللايف وسير حيد من الفيسبوك وزر راسك الثقة. ولا بغيتي دير الخير هاد المرة الجاية ديرو في خاط، ديرو في بينك وبين الاخر باش يصدق لك. اما انا ما غتصور ما عندي والو، انا طيب وعيب زوينة، ماشي في الطاليان، انا كنت في الطاليان وجيت لفرنسا. ما dommage حبيبي، غتبقى تابع علينا غتسطيك راس طارو وراس طارو باش تحرقني ب l'essence. اجي عندي مرحبا وجيب داك البلاطو ديال داك الدي جي الميلودي. ونزيدك واحد حاجة، واحد خر نسيتوها، واحد اخر اللي باغي لك المصلحة وباغي لك الخير، هو العروبي جواد العروبي اللي في ميلانو، هو اللي قال لي اخويا حبس من هذا الشيء كامل. وقلت لي خويا انا غنحبس ولكن ترد، حيت هذا اخر رد غنرد صافي، ما بقاش. كيقول لك اذا زاد الشيء عن حده انقلب الى ضده. وهذه تحية للناس الباريس سيك، باريس سيك، ودرب السلطان سيك، والقريعه سيك، والمغرب كامل بصفة عامة، وناس les États-Unis. انت غتصعبها كباري les États-Unis، راه هي الميريكان العشير. ان شاء الله في راسك، خوك راه ولد البلاد، خوك راه ولد البلاد، عاشو شكون انت ولد البلاد. هو سير عطاني التيقار، انا راه ما نصلحش تقول لي حرقك ب l'essence، وحق الله تنعض معاك السلوكه ديال الضو. السلام عليكم، تشاو.